شوفوا الجمال، شوفوا الاناقه. هذا الشغل ترى مو صمغ، صمغ تغسليه ويروح، لا، كله تطريز. نشوف المقطع الفيديو على قناتي اسلاميات محمد، خل تسوي اشتراك على مود من اشهر تطلع لها البضاعه، وتسوي لنا لايك. كل شيء ما نريد من عندكم، بس مجرد تسوي لنا لايك على مود نظل نستمر بالنشر. هلا 5 دقيقة ونص. شوفوا لي هذا الموديل عيوني، قطعة كلش ناسكة، سعرها 50,000. قطعة كلش ناسكة. نشوف المقطع الفيديو، خل تسوي لنا لايك، كل شيء ما نريد من عندكم، بس مجرد لايك. واللي ما مشترك خل تسوي لنا اشتراك. باعوا لي هذا الموديل، شوف ردن البزمة مالته، شوف التطريز، قرب لي على الشغل، قرب لي اياه، خلينا نشوفه. ايه، قطعة ما حد جايبها والله. ايه، مو يا يجي ينشر عباية، حاط له 5 قطع وينشر. شوفوا لي انا عيوني، شوفوا لي الموديل هذا، قياساته من 38 لحد 48 بناتي يعني.